Hello. Comme toujours, j'espère que comme bien, j'espère que اليوم تفتحوا لكم غالية، j'espère que بون j'espère que بديتو تقروا زعما واحد يسقسي تاني في هاد الدومين المزعج. j'espère تاني que بديتو تقروا قروا كم تلعبوا. هيا صاي كملنا اللعب. المهم منقدرش عليكم. اليوم غادي ندير ان اكزرسيس على la thermodynamique bien sûr في الشيمي على لا بريسيون. سمحولي لا بريسيون. شنو ولا اليوم لا بريسيون بواحد الوحده كاباب تخلعكم سموها الطور. المهم هاد الوحده سموها الطور. هادي لا بريسيون بالطور. حنا بريسيون عرفناها بالباسكال بالاتموسفير بالبار اكسيتيرا. عندنا هادي جديده الطور. هي ما غاديش نسحقوها هنايا فريمون بصح بغيتكم تعرفوه. ودان كنتي نحلو الاكزرسيس تاعنا. شو انا انسانه مولعه تشوله مولعه بالالوان. استغل شوفوا ما عنديش هكا زعما ما قدش نقرا. لا هادي راهي ناشفه ما قدش نقرا بلا ما ندير الالوان هكا. يا ربي عبالي بما واش تفهموني. المهم غادي نبداو الاكزرسيس تاعنا. افون نجبدو ملخص تاعنا. قلت لكم اللي خاصه ملخص يرسل لي. غادي نحط لكم انستا تاعي تحت. اللي خاصه ملخص يقول لي نرسله. والله لازم لست بخيله. شوفني دايره صوالح. شوف معمره الحيه. واحد يبغي يقرا سبحان الله. نبغيكم انا تاني تستافدوا. نبدو على بركه الله. قولوا لي اكزرسيس تاعنا وستيلو في يدينا. تاعي هادي لا سيناتور تاعي. ندورو باش تشوفوا غاية. غادي نكتب منه. بون قالنا غادي نحط لكم ليكزارسيس هنايا. قالنا supposons que nous disposions de N2 تسمى عندنا ان غاز N2 et de O2 dans un mélange de composition inconnue. تسمى درنا هادو زوج غازات في محتوى محلول ولا خليط اللي ما على بالناش من واش يتكون. pour lequel la pression totale عندنا P total هي 385 طور. ما تخلع ما والو. Si tout O2 est éliminé du mélange par réaction avec du phosphore. تسمى هذا كيفاش قضينا عليه. ماشي حنا قضينا عليه هو تفاعل مع الفوسفور. شو خاص تفهموا التمرين. تفاعل مع الفوسفور ترى لي قالوها كتبتها. qui ne réagit pas directement avec l'azote. هذا علاش راه عند هذا باسكو ما يتفاعلش بالخف معاه. بالك هذا يتفاعل معاه في 2 سكوند وهذا يتفاعل معاه في 1 مينوت باغ اكزومبل. تما هذا يكون ديجا يكون قضى عليه. فاهم ديريكتومون لا بريسيون طومب. تما لا بريسيون هودت. بريسيون تما غادي ندير بي ومن بعد سما فهمكم غاية. دروك شتصرا دروك حنايا هادو زوج حطيناهم في خليط. هذا جا عنده هذا تفاعل معاه باسكو ما هذا يتفاهم مع هذا بالخف. بصح راسه خشين مع هذا ما يتفاهموش بالخف. تما خاص تفوتوا على نقاشات كبيره. تفاعل معاه اداه من عند صاحبه خونا. كيما كتكونوا في جماعه ايوا واحد يعرف واحد يديه معاه وتقعدوا وحدك كالبهلول واقف كيما هكا. اي تسمى الميلونج ما ولاش فيه الاودو. هذا قاعد يهضر معاه تكلا له مخه داه. كي داه لا بريسيون تاعنا هودت. كانت هاك هودت. تسمى حنايا وحدنا نستنتجوا بلي هاد البريسيون هي تاع الان دو. ما قالوهالناش في التمرين مي عن طريق السرد التجربه تفهموا. طيب بلا ما نقعد نعاود كي خوناه وكي داو
كي كلاله راسها صاي. بون هذا هو التمرين تاعنا. شو قالوا لنا؟ calculer la fraction molaire de chaque gaz dans le mélange du départ. la fraction molaire خاصنا نكتبو ديجا القانون تاعها. اي افون ما ندير القانون تاعها عندنا واحد طور هي 133 باسكال. بيسك نعرفوا الباسكال ونعرفوا الباسكال قد خرجوها اتموسفير بار اكسيتيرا. هنا في هاد ليكزيرسيس ما غاديش نسحقوها، مي انا بويسكو غنشوفوا فيها عطيتها لكم كمعلومه، حاولت عليها وجبتها لكم، بصح فيها التمرين ما غاديش نسحقوها. جوست كو ما تحسيش هذه دنيا بويسكو كاينه هاد الوحده ما تحسيش يعطيها لك في كاش تمرين سما زدتها اون سي جامي. هذه دنيا ولا القرايه راها تزيد مزيان في الجزائر. المهم نروحوا للقانون تاع لا فراكسيون مولير. فراكسيون مولير هي اكس انيشال على ان انيشال، هذه nombre de mol. جوغ كنت غادي ندير اكزرسيس واحد اخر على فراكسيون مولير بريسيون بارسيال اكسيتيرا، ما غاديش نديرها. دونك هاد الاكزرسيس قصير بزاف بصح غادي نطول فيه باش تفهموا قال sur la somme de nombre initial des جوغ تاع كاع صبروا والله نفهمكم. كيما نقولوا عندنا محلول ولا ما على باليش. انا غادي ندير بازا، عندنا O2، عندنا N2، عندنا H2، عندنا CH3. اي راني غير نشكل باش تفهموا. اي خاصني فراكسيون مولير تاع O2، ندير XO2 هي NO2 على NO2 زائد NH2 زائد كاع. هذه هي. المهم انا غير نشكلها على بالي عفوا كيشكل. وعندنا تاني نقدو نجبدو هذه هي لا فراكسيون مولير، نقدو نجبدوها من قانون. يا حالك تشوفوا السليمه. بون هاودي O2 N2 H2 CH3. اي قلت لكم XO2 هي NO2 على NO2 زائد N تاع كاع الجماعه. عندنا X I اللي هي لا فراكسيون مولير نقدو نجبدوها من القانون تاع لا بريسيون بارسيال. بريسيون بارسيال شي تقول باللي بي اي هذه جوغ ديروها في راسكم باللي تاع الغاز ولا الحال العنصر اللي رانا نحوسوا عليه بالتحديد في المحلول. tu m'as compris. هي اكس اي لا فراكسيون مولير فلا بريسيون توتال. عندنا هادو زوج قوانين اللي فيهم اكس اي، تما قادر نلقوه بهادي ولا نلقوه بهادي اذا كان عندنا هادي وهادي. بسم الله. حنا شا عندنا في التمرين تاعنا؟ عندنا غير لي بريسيون ياك، عندنا بريسيون توتال وعندنا هذه اللي استنتجناها بلي هي لا بريسيون تاع الازوت. سما نستخدمو هذا ماش عندنا لو نومبر دو مول ولا ميم كون عطاونا لا ماس نقدروا نجبدو بيسكو ان هي بيتيت ام سوربونتين. دونك غادي نخدمو بهذا القانون. عندنا بي توتال شنو تقول؟ ونزيدكم ثاني واحده اخرى بي توتال نسيتها. بريسيون شغل هذه شويه باينه زعما ماشي حاجه جديده. بريسيون توتال هي لا سون دي بريسيون انيشال. انا غادي نبدا بهذه باسكو عندي بي توتال. دونك بي توتال هي حنا في التمرين خاصنا يا جماعه خاصنا هذه تاع الغازين تاع الان 2 والاو 2. دونك بويسكو خاص غادي نجبدها بهذا التمرين ثم خاصني لا بريسيون تاع لي دو غاز. كون معايا انا غادي نجبدها بهذا القانون باسكو عندي بي توتال وخاصني هذه. دونك اللي قد يكون عندي متوفر لي
كامل الشروط، ومن بين كامل الشروط هي لا بريسيون دي غاز. انا عندي لا بريسيون توتال وعندي لا بريسيون دازوت، خاصني لا بريسيون تاع الاو 2. نقدروا نجبدوها ساهله. لا بريسيون توتال هي بي او 2، صايب بدينا في التمرين، هي بي ان 2. دونك بي او 2 هي لا بريسيون توتال موان بي ان 2. سهله ياك؟ دونك بي او 2 هي 385 moins 251. كل ما تقراش التمرين قادر تخلط هذيك البي اسكو تعودو ولا اندو. خص تقرا تحاول تفهمها. كاين اللي ما يفهموش فرونسي بس تحاول تفهم، اهم شيء المحاولة. بي او 2 صح الحسابات حنا على بالكم ما نحوسوش عليهم، ليسونسيال نفهم. علاش قلت لكم الطور ما غاديش نحوسوها؟ باسكو غادي يصرى لنا في التمرين طور ناقص طور تعطيني طور على طور تروح ما غاديش نحوسو هنايا على التحليل. كون عطاونا وقالوا لنا باللي القولي وغادي نحوسو على لا فراكسيون مولير اللي ما عندهاش وحده. دونك على بها ما نسحقوش التحويل هاد الخطره. هاي اليوم شحال راني نهضر ديجا 10 دقائق. بون لقينا هادي. دروك شنو راح نديرو؟ غادي نروح نحسب الاخرى حبوبه. غادي نحسب لا فراكسيون مولير تاعها. غادي نبدلو الوانيه. فراكسيون مولير هي من هاد القانون يا جماعه، ما تنسوش عندنا بي توتال لازم نوظفوا بي توتال فيهم. سما عندنا بي او 2 هي اكس او 2 فوا بي توتال. دونك اكس او 2 هي بي او 2 sur بي توتال. سما او 2 هادي sur توتال 385. شحال لقيناها؟ وراها شحال لقيناها 0 3 طور على الطور كاش وحده. تفكروا بلي لا فراكسيون مولير ما عندهاش وحده. ها هو دي نصف الاجابه على السؤال على التمرين عامه، باسكو قالوا لنا لا فراكسيون مولير دي دو غاز. صاي مامو واضحه. نروح نديرو تاع الان 2 اللي تاع سهله. عندي بي ان 2 غير هذه اللي فيها شويه خدمه. بي ان 2 هي اكس ان 2 فوا بي توتال. دونك اكس ان 2 هي بي ان 2 sur بي توتال، وهي 200 وراها 251 sur 385. اكس ان 2 شحال لقيناها؟ ونزيدو بيسكو رانا نهضروا في ان ميلونج. التمرين راه يدور على ان ميلونج. هذا الميلونج حنا زدنا له الان 2 والاو 2 اكسيتيرا. نحسبوا تاني بيسكو نديروا لهم اكس او 2 بلس اكس ان 2. حسبوها غادي نلقوها واحد. بون ما على باليش اذا هذه القاعده باش نلقوها واحد. ما نعطيش حاجه من راسي. مهم حسبناها بويسكو رانا ميلونج لقيناها واحد. جو سي با اذا هذه قاعده لازم نلقو لا فراكسيون مولير واحد توجور. مي بون حاجه اللي نعرفها نقولها، حاجه اللي ما نعرفهاش ما نفتيش فيها. وهذا هو التمرين تاعنا. كان ساهل، كان خاصه شويه تخمام. والعفسه الوحيده اللي في التمرين هي هذه. هذا ما كان. ثم خاص تفهموا الحكايه على ماذا يتكلم الثمري. جيسبر كو فهمتوا.